سلام بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. bon البنات، اليوم غادي نوري لكم الماعين اللي شريتهم في جهازي. ما هادو هما زعما هادو تقدروا تقولوا نص وباقي لي ربع هكا. حنقول لكم la liste اللي شريت بيها، وتاني راح نقول لكم شحال راه باقي لي صوالح. تبعوا معايا la vidéo حتى للتالي. bon البنات، راح نقول لكم باش بديت كاع. اول حاجة بديت بيها هي هادو les bols، الغرافه هادو قدام، هادو تاعنا ماما عطاتهم لي الاولين كاع. هادو هما زعما تحمست، قلت لماما لا من عطيني عطيني، عجبوني ديتهم. من بعد كينا انا بديت نشري هادو، زعما شتا داك الصرف اللي يكون عندي، انا كنت الاولى نشري القش تاعي، وهداك الصرف اللي بقى لي 6000 20000 هادو نروح نشري زعما عاد تفات. المهم بديت بيهم وصاي، حاجة عجبتني نشريها. هادو ندير فيهم هكا la sauce ولا مايونيز، مع انا نبغي شوية المملحات وكاع. سما في رمضان هادو نستخدمهم بزاف بزاف بزاف. نبغى كديري la sauce الاخريها زيتون، المهم هكا عفسه. شريت هادو. بعدا كاينه شريت هادو الغرافه، هادو 20000 واحد. كاين شي صوالح زعما يجو خطره ما يزيدوش يجو، كيما هادو الغرافه ما زادوش بانوا لي. كاين هادو شريت زوج، واحد ليه واحد ليه، هكا تاع لوبيا ولا lentilles ولا عفسه هكا. كانوا شوية كبار هادو. شريت هادي تاني، شريتها 15000 هكا، مانيش عارفه اش ندير فيه، مهم عجبني جبتها وصاي، بالك للسهرة ولا عفسه هكا ما نعرف. شريت هادو les bols شوية كبار هادو تاع تكونوا شايفينهم بالك، تاع حريره ولا كا soupe ولا. شريت زوج، وحده ليا وحده للزوج الكريم، bien sûr ماشي غير وحدي، شريت ماتشي ماتشي. المهم كاين هادو زوج، هادو تاني خلصتهم 20000 وحده، ودروك تاني ما لقيتهمش بزاف، زعما ماهمش كاينين بزاف كيما كانوا. شريت هادو زوج طباصه تاني شابين عجبوني، هكا تاع سلاطه ولا كغاتا ولا حاجة، عجبوني بزاف grave عجبوني. خلصتهم normalement 15000 الواحد. شريت زوج هي ولا الزوج الكريم، parce que راني شاريه série في ال blanc، هي قلت نشريها بثاني هكا بيضين surtout. وتقدروا تقولوا من بعد كي شريت هذوك الغرافه وهذوك الصوالح، شريت هذا الموديل، شريت هذا الموديل باش قلت نكاسيه مع هذا ميست هذا الاخر، وهذا كان tendance بزاف، سما وين ما دوري تلقايه، دروك ماهمش كاينين. بغيت بلاطو في يكون هكا شوية في هكا هكا carré مربع ما لقيت، مستطيل ما لقيتش، هيا قلت معليش. المهم هادو زعما assorti ما ماشي كيف كيف، mais شوية زعما bleu في ال bleu. شريت زوج هكا تاني تاع الجواز ولا عفسه هكا. شريت هادو زوج carré carré، هادو يديرو 38000 وهادو 25000 الواحد. هادو تاني ما شريتش زعما كلشي ضربه واحدة، شريت لي يقولوا ما عندناش دراهم ومنا ومنا، ما شريتهمش ضربه واحدة. كنت كل خطره كيما نقولوا في سيمانه هكا، كنت كل ما يبقى لي صرف نشري عفسه منا، نروح نجيب هكا عفسه. شريت زوج كيما هكا، خاطر شريت واحد ما زدت واحد، فهمتوا؟ زعما اللي تقولك ما عنديش وكامل، ماشي شرط تشري كلشي ضربه واحدة، هذه نصيحة. بعدا كاينه هادو ما شريتهمش تاعنا في الدار، ديتهم parce que كنت نشرب فيه قهوة، نموت على هاد الاخر، ما كاينش زعما قلال كيما نقولوا. شريت جبتهم واحد لي واحد للزوج، ديت خونتهم الماما، هادو مازال ما شفتهمش. كنت كاينه هادي سكريه، mais البلاع تاعها تهرس، ما مسحقوش، غادي نخليها هكا صاي زيادة. المهم هكا جاي assorti في orange. هادو تاع فرنسا في الحق، خالي مدهم الماما، ايوا انا خونت لها هادو زوج. دوك نروحو للفناجيل اللي راني شريتهم زعما ونرجعو. شوفوا كاين هادو الكيسان، هادو simple normal، هادو جابهم شراهم لي بابا مع واحد خطره في السوق الاثنين. كان واحد يبيع هادو معاهم واحد الاخرى، دوك تاني نوريها لكم هكا بيها بكيسانها تاع ماغا هذيك، مانيش عاقلة كسمو، دوك نوريه لكم. ومع هادو 100000، ومعاه تاني وقيلا كيسان هكا. واحد عطاتو صاحبتي عاقلة 100,000. ايا هادو جابهم لي بابا، تسمى هادو تاع بابا. alors دوك نكمل لكم. شريت هادو زوج تاني 20,000 20,000 واحد. كنا نحسب دراهم جهازي، قسما بالله العظيم نصيب روحي مترفعه. انا 1000 ما عنديش. هذه مي كنت نخدم شغل وليت نخطف، فهمتوا؟ شغل ما بغيتش دراهم يروحوا هكا. شريت هادو كما قلت لكم 20,000 20,000. رحت لي واحد للزوج الكريم. هادو لا كاش نشربوا فيهم اعشاب ولا حاجة. ما انا قهوة بالحليب j'aime pas، نبغي قهوة كحلة. قهوة كحلة ما تقدرش تشربيها في هذا. alors tisane ولا عفسه هكا تشربيها فيه. وشريت هادو تاني، شوفوا راهم مسخين كيما شريتهم كيما قاعد. شريت هادو زوج، واحد ليا واحد ليه. هادو قلت هادو شوية صغار، زعما قلت en cas هكا خطرات تبان على قهوة بالحليب. انا مين داك تبان لي نشرب فيه ولا هكا عفسه ولا المهم. عطوني هكا les éditions نشرب فيهم هكا. مين داك تبغي تشربي عفسه ولا المهم. اكتبوا لي في التعليقات. على بالكم انا راني دايرة لحد الساعة راني دايرة زوج تاع فناجيل، هادو البيضين وهادوك الزرقين، وهم بانوا لي قليل بغيت نزيد، mais راسي يقول لي ما تزيديش parce que ما عندك ما ديري بيهم. ما نعرف. والكيسان راني شاري هادو، شوف هادوك الشابين يهبلو. شريتهم normalement 20,000 تاني الواحد، صتهم دايرة story واحد ال page. رحت نجي عندها كنت نخدم، قلت لمولات الحانوت راني خارجه دوك شوية ونجي بالخوف بالخوف ونجي. شريتهم وجيت 20,000 20,000. وهادو تاني شريتهم 15,000 الواحد وقيله ولا 10,000. شريت زوج. البنات نعطيكم واحد النصيحة، نعطيكم واحد النصيحة. شفتوا دوك الحانوت اللي تسيبيه باير ما يدخل عنده حتى واحد، روحي تدخلي عنده قسما بالله. parce que هذاك اللي تسيبي ما عنده خدمة، ما تسيبي حتى واحد عنده، تحسيه قديم زعما. هذاك روحي تدخلي عنده غادي تلقاو عنده صوالح jamais شفتوهم وب prix بزاف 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 ناقص. كيما هادو normalement شريتهم 10,000 الواحد normalement. كاين واحد الكيسان هادوك شغل يجوا طوال هادوك كيما هكا style، بصح يجوا طوال هادوك مش عارفه كسمهم هادوك. شفتهم عند واحد الحانوت قال لي 25,000، شريتهم عند واحد 7,000. غادي نوريكم تقولوا 7,000 normalement يديروا 20,000 ولا 15,000، صتهم 7,000. دوك نوريهم لكم. هادوك الكيسان اللي قلت لكم جاو معاهم، جاو هادو شغل اللي يجو، هي يجي معاهم كاس واحد، وانا ديت لماما واحد parce que بابا شرا 3، واحد لاختي واحد لينا للدار واحد ليا. هيا انا ديت الكاس تاع ماما زعما اللي جابهم مع تاع ماما ديته. هيا وكاس يجي مع تاوعي، زعما يجي فيها كاس كي من هكا وكاس هادوك 3 اللي وريتهم لكم، وهذاك الزير بيه بالكيسان تاعو 100,000 moins cher. même شي زعما الا en cas هكا باباك ولا زعما خوك ولا يكون راح للسوق هادو هكا تاع الاثنين ولا هكا، المهم مانيش عارفه انايا ولا marché ولا des fois يديروا هكا les occasions، هيا يقولوا له زعما يجيب لكم ولا حاجة، فهمتي؟ قيسيه له في باله، parce que دروك الراجل كون ما تقيسيهلاش في باله ما زعما ما يشريلكش، فهمتي؟ هادي نزيدو نكملو هذا ال shop تاع الزوج الكريم. انا كنت درته له في عيد ميلاده cadeau. شوفوا كي ولا راه في راه في شحال من عام. هي فيه تصويره شغل كي تعمريه يولي التصويره تبان، هذه كحوليه تروح. هي قلت له جيبه ندسه لك في ما يتوترش عندك، راكم عارفين الشاشة كي داير. كاين تاني، كاين هاد الكاس شريتو تاني 25,000 وقيله ولا 20,000. هذا شريت غير واحد ليام باش نشري له ليه، parce que هادي كي نكون زحفانه ولا نديروش ماتشي ماتشي. شريت هذا عجبني بزاف، كان عندي déjà واحد وقدمو كاع سما فهمتو موش نستعمله، بصح كنت نستعمله بزاف، كنت ندير فيه العصير تاع تشينا في هاد ال moment تاع البرد وكامل، كان في وقت تشينا وكامل كنت ندير فيه الماء بارد هكا ولا الليمونات، المهم كنت نشرب فيه بزاف. هي شريت هذا واحد شباب عليه. كاين هادو تاني شريت زوج 20,000 20,000. انا كون قعدت قلت لكم نحسب دراهمي نحسب روحي مليارديره. شوفوا يجوا هكا، شريت واحد ليا واحد ليه تاعي في ال rose تاعو في ال vert، تجي هكا هادي تجي لاصقه هنا. شريت زعما دي زعما ماشي حاجة خفيف، زعما كيما نقولوا خفيف، فهمتوا؟ هي جاك مش عارفه اش نشرب فيه تاني، لصق فيه داك ال ticket لا داخل. شباب. رايكم فيه؟ اعطوني رايكم، عجبكم؟ شباب هذا. شريت واحد ليه واحد ليه، شريت هو تاعو في الفيغ، مش عارفه تاني شنشرب فيه، ومديرين حليب وشاي، وانا ربي الشاي والباي. شوفوا تاع الخضر، بغيت نبدل، مبغيتش ندير bleu parce que déjà شريت له كاس bleu، هي قلت نبدل شوية. والكيسان هادو هما اللي قلت لكم عليهم تاع 7000. هذا شريتو 7000 parce que déjà انا كان عندي زوج وتهرسولي، كنت خادمه هكا فيه love وكامل. انا déjà كنت نكري كيما قلت bon، كنت نكري الطبق تاع العروسة وكامل. كان عندي هذا كاس بالخنوق، حبست مانيش نخدم تاع الكريه. كان عندي هكا زوج كيسان وبتاع الخاتم وكامل، تهرس لي واحد، واحد بقى، هي قلت زعما نشري له واحد وندسه مع معايني وصاي. شريت هذا، قلت لكم شريته 7000. انا مداري هذا نشريهم 20000 25، شريته هذا ب6000. شوف 7000. وهذه نصيحة déjà كنت شفتها في اليوتيوب، وحده قالت لهم بلي شريت normalement هادو ولا حاجة اخرى، قالت لهم شريتها عند واحد الحانوت، حانوتها مغبر tellement مكاش اللي يشري عليه كامل، زعما حانوتها جايبه لي، قلت لهم شريتهم بسومه ناقصه وقيله ولا حاجة اخرى ماشي عاقلة. اي شغل هذه الفكرة كانت في راسي. واحد الخطرة كنت رحت ساومتهم عند حانوت قال لي 25، رحت فت على واحد الحانوت ثاني هكا زعما كان يعني كيما نقولوا في حلاص كان عندها الخدمة، دوك حبس. هيا قلت زعما ندخل عندها نضرب دوره، لقيتهم قلت له هادو شحال؟ قال لي 7000. قلت له هذا كبير ماشي صغير parce que كاينين اثنين صغيرين هكا. قال لي واه معليش 7000. هي قلت له هي جيبها. صاي البنات هادو هما كاع الكيسان اللي راني دايرتهم وبيهم بفناجل بكلش. مازال ما نشري فناجل هادوك تاع الكوزينة تاع كل يوم، هادوك اللي يشربوا فيهم MDF وكامل، هادوك فناجل صغار، هادو اللي راني شريتهم برك. دوك نروحو نشوفو حاجة اخرى. ودوك نوريكم هاد ال service. شوفوا هذا بين كاع الناس عندهم، انا هذا عجبني simple وما يدي موضة ما والو، parce que شفت بزاف هذوك اللي فيهم les fleurs كاع ما يعجبونيش. حنا déjà عندنا هكا في الدار، قلت نشري هادو simples c'est bon. شريت هادو 20000 زوج، مازال كاين منهم هاد الموديل زعما ما يدي موديل كاع، شباب بزاف و classe. شريت هادو زوج، شريت زوج طباس هكا تاع رمضان ولا عفسه تاني 20000 زوج. ها شريت زوج، شريت هكا شغل normal simple ماشي الاخر 18000. ايوا le prix. شريت زوج تاني، وشريت واحد كبير 22000، شوية كبير باش هكا يبان لكم. صبروا دقيقة، شوفوا جاي كبير. جاي كبير، شريت زوج منهم، شريتها 22000. ها قلتلكم 22000. تسمى هادو جاوني، كنت كل خطره نشري زوج، ما شريتهمش ثاني ضربه واحدة، كل خطره نشري من خطره هادو خطره هادو حتى كملت. ما مشيت لينا لرمضان صافي longtemps، هادو بالك كان في عام، بالك هكا قل ماشي عام هكا. المهم ودروك غادي نروحو للبلاستيك. شوفوا كاين هادو شريتهم تاع كل يوم، هادو تاع كل يوم ماهمش يبانو مع القهوة، الطابله قهويه. شوف هادي تاع المغارف، كنت باغية في couleur واحد اخر mais ما لقيتش، شريت هادو صاي تاع كل يوم. شريتهم ماشي غالي، وقيله 10000 3 ولا 15000. هي قلت معليش تاع كل يوم، هادو فطور ما يتهرسوش راكم عارفين. شابه هادي فيها serviette هكا، هادو شريتهم هكا بديك السومه 15 وقيله 3 هكا ولا زوج ب10000، واو وقيله 15000 complet. نبداو بالبلاستيك، نكمل معكم بلاستيك. شوفوا كاين هادو اول حاجة شريتها، شي اول حاجة زعما كنت كل خطره نخطف حاجة اللي تعجبني، اللي نشوفها في publié ها في الفيسبوك نروح نجيبها. البنات قبل ما نكمل نبدا معاكم في تاع البلاستيك، غادي لكم هذا اللي قلت لكم عليه، شريته 15000. ما تاع بكري mais معليش معليش معليش، لازم ندو معنا حاجة هكا تاع نحسو روحنا تاع. شوفوا لي كي داير، تشوفوا هذا يجي فيه كيسين 6 وبريق. شوف بريق. صغير شوية، mais معليش تاع ماك عارفين. هادي انا شريتهم في ال noir ما نبغيش في ال couleur، كاين موف كاين grenat ما عجبونيش، عجبني noir simple. شو جاي هذا اللي شريته مع دوك الاخرين صون. شريت هادو تاع les épices، شوفوا نحل لكم واحدة في كي تجي هكا. شوفوا اذا ما تعرفيش خاصك واش ما خاصكش، واش عندك واش ما عندكش les épices. شوفوا شابه بزاف، يجي فيها هكا étage فوق étage، هي اللي في الفوطو. شوفوا لي هنا الفوطو يجي هكا شابه. هادي والله ماني عاقلة شحال خلصتها، وقيله 25 وقيله، لا وقيله 65، وقيله 65، عاقلة وقيله 65. عندي هادي دوك شنو نقول لكم، هادي تاع الحلوى اللي يبيعوا فيها دوك الحلوى في الحوانت وكامل. هي جبتها من عند جداتي parce que عندهم حانوت، هي رحت جبتها من عندهم ستاكا في الكوزينة، كنت نديها شابه، بانت لي simple ومش كيما الاخرين فهمتوا. كنت ندير فيها النعناع والقرصه تاع لاتاي ولا، parce que déjà كنت شريت زوج تاع البلارات دوك نوريهم لكم للقهوة ولا والسكر، وكنت نقول خاصني زعما لاش نشري، وكان خاصني تاع الملح ما جبتهاش، عييت نحوس بلارات كيفهم فتاجو assorti ما لقيتش، كنت بالك من القدام نلقى. ايا ومن بعد كنت فكرت تاع النعناع لازم تكون شوية كبيرة النعناع، راكم عارفين ندير فيه هادي شابه. هادو اللي قلت لكم عليهم شريت زوج، هادي وحده القهوة سكر، هاي لا تاني قلت كون شريت ثلاثة خير، parce que انا في الاولى قلت قهوة سكر شغل même طقيت كسبيو كامل، ايوا والملح كاع نسيته راح من بالي. فخممت في لاتاي، بعد قلت لاتاي هادو ما يجيهمش parce que حنا عندنا شغل صغيرة فهمتوا، قلت لازم ندير وحده كبيرة تاع لاتاي، راكم عارفين يابس وكاع لازم. شريت زوج هادو خلصتهم 10,000 الوحدة normalement. شريت هاد الزير خلصتو تاني 10,000، كنت هكا نسحق وندير فيه حليب ولا راني باغية واحد القرعة هكا تجي transparente وتجي شابه يديروا فيها الحليب، شغل تشري الحليب تفرغيه فيها هذيك خير. بصح الا ما صبتهاش هذيك القرعة معليش نديروها هكا، parce que حنا des fois الشكاره نغسلوها ونديروها هكا، ما نبغوش نقلعوها من شكارتها نحطوها هكا فهمتوا، ولا ديرها في حاجة اخرى مانيش عارفه. ما عندهاش بلاعه، خطره جاي نشري واحد ببلاعه. شريت هاد السلة عجبتني بصح مانيش عارفه اش ندير فيها، هما هنا دايرين سريبيت بصح مانيش عارفه انا ما شريتها تاني 10,000 normalement. شباب قولوا لي شريت شنو ندير فيها. شريت هادي تاع البطاطا ولا سلاطه ولا عشرة شباب بزاف، تقدري ديري فيها سلاطه تقطريها فيها وطيقي تاني بطاطا. شفتهم دوك تاع الشناوه اللي ممكن واحد الوقت هكا يجيبوهم ولا مش عارفه، هي عجبوني. شغل لا من زعما تكروشيها من ومن تديرو الاخرى، تصوت بزاف هكا بطاطا ولا شابه بزاف عجبتني. شريتها وقيلا 25، شريتها déjà تاع transparente مانيش عارفه علاش 10,000 شريتها وصاي تبان قديمة محكوكه، شريتها ومانيش عارفه علاش نديرها. شوفوا واحد الخطرة كانت عندي 50,000، رحت قلت اليوم ندخل نسيبها 10,000 نربدها، المهم نشري شحال من حاجة. شوف شريت هادي تاع تحط فيها طباسه 10,000، عولت على 10,000 قلت اللي نسيبها 10,000 نربدها، تجي هكا تحطي فيها تستفي فيها طباسه ولا. شريت هادي 10,000، شريتها مع assorti داك النهار هبلت وصافي. شريت هادي وقيله مشي 10,000، الله اعلم 12,000 هكا ولا. المهم هادي تاع تبان عوجه ندير فيها المغارف كامل، مانيش عارفه ما مش عجبتني parce que خفت المغارف ما يجوش فيها ولا. المهم جاية شوية كبيرة، انا قلت نشريها assorti، لا خدمت بها صح ما خدمت بها معليش نشري واحدة اخرى من بعد. البنات بغيت ننصحكم ثاني حيرة اللي يقولوا اللي تقول لك باللي. انا وهذه عندها بزاف، زعما même على بالي تشوفوا شحال من فيديو تقولوا هذيك شريت، هذيك منا، هذيك منا. البنات والله العظيم انا راني في واحد العامين وهذا عامي الثالث وانا غير نشري ومازال ما كملتش. كل ما يطيحوا في يدي دراهم 20 mille هكا، 50، 100 mille. قلت لكم كنت نخدم وحبست، سما ما مش يجوا في يدي دراهم. من داك هكا يعطوني ولا بابا ولا فهمتوا، 100 mille ولا تاع الشهر نشوف هكا كي نقسمها وصاي. زعما ما كنت نشري هذوك les sticks، زعما هكا يعطيني 100 mille المصروف تاعي، كنت نشري هذوك الصوالح. يا دروك والله العظيم نشري الاساسيات برك، ماني نشري مكياج، ماني نشري، فهمتوا، غير باش نجهز روحي ونكمل. قلت لكم راني في انا تاني في عامين وهذا عامي الثالث راني نمشي فيه، مازال في 2020 عامي الثالث ومازال ما كمل، ومازال جهازي نصهم مازال ما كملتش. غادي نحل معاكم ان شاء الله الفاليزات تاعي ونقول لكم كلشي ب les détails. شوفي حنقدمكم تاني نصيحة اخرى، اللي ما عندهاش شيرات، ما عندكش باش تبداي، ما عندكش باش دراهم مدخول، شري القش وبيعي. parce que انا نهار الاول كي بديت نشري القش ونبيع، شريت هكا série نخلي روحي موديل عجبني نخلي روحي ونبيع، فهمتوا، اللي نبيعه ندورها منه نشري منه كيما هكا. قد ما خففت شوية قش وكامل دوك الملابس الداخلية وكاع. ومع انا خياطة سما راكم عارفين من داك نخيط هكا ولا نكفف 20 mille منها، راكم عارفين هذيك. المهم هذه شريتها 10 mille تاني معاهم، عقل هذاك النهار بقات لي 4 mille وقيله. المهم هذه تاني 10 mille. شريت هادو les porte-manger يجي فيهم شحال، المهم واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. شريتهم وقيلة 20 mille، 25 normalement هكا. شريتهم تاني حيدتهم وصاي. البنات ديك الباسينه اللي وريتها لكم الساعة هما يجوا ثلاثة، نسيت يجوا فيها ثلاثة، واحدة في وسط واحدة في وسط واحدة. شريتهم وصاي، كما عارفين تحقيهم في حاجات ولا. شريت هاد الباسينه تاني، شفتوا هادي شريتها 30 mille، تجيب البلاع تاعها جاية كبيرة، زعما en cas كتبقاي ديري هكا حاجة عجينه ولا تخمر لك، فهمتوا، تبلعي عليها وتخليها مليحة. شوفوا ليه تبان. المهم هادي شريتها 30 mille مليحة. دروك هادو والله كاين اللي في صوالح والله ما كاينين كيما نفس la qualité تاع شفتوا الدفعة الاولى كي تدخل عفسه تبغى خرجت جديدة غير روحوا شريوها. الا كان عندكم دراهم زعما تقولش لا مازال غادي يزيدوا يجيبوا كاع، اي عفسه دوها من عندي نصيحة، اي عفسه تصيبوها دخلت في premier choix، زعما ماشي premier choix، هذيك شغل الخطرة الاولى، نسيت كي يقولوا لها رب العالي. المهم الخطرة الاولى كي يحطوا حاجة هذاك l'échantillon اللي يحطوه الخطرة الاولى غير روحي شري منه، parce que هذاك غادي يخدموه بخدمة زعما متقونه وخدمه شابه. بصح من بعد كينا يبداو غير يخلطوا صاي. انا نقول لكم قد ما يبينوا داك المنتوج تاعهم غاية يولوا غير يخلطوا. شوفوا هذه تاني تاع دوش عجبتني، شريتها 25 mille بلاستيك، عجبتني قديتها. شو بغيت نقول لكم، البنات انايا صبرت عامين، راني زعما شغل هادي تجي هكا راني صابره parce que داري وحدي، فهمتوا، زعما كي داري وحدي انا صبرت على داري وحدي، زعما كاع شرطوا عليا الا تصبري دارك وحدك زعما غادي يطول، فهمتوا. هيا على داك قلت معليش نطول، المهم لهنا الواحد راكم تعرفوا. وقعدت قلت même انا ثاني نقعد نعاون فيها هكا نشري صوالحي، فهمتوا. نكمل معاكم هاد البلاستيك اللي بقى هادو زوج ونروحوا للحديد. شوفوا عندي هادي شريتها 40 mille، هادي râpeuse حاجة مليحة عجبتني، ما فيها القابسه، فهمتوا، parce que des fois نبغي نرابي فرماج ولا عفسه مليح فيها القابسه، ما تضليش تجيبي في طبسي ولا حاجة باسينه ولا. المهم هادي شابه وفيها زوج تاع الاخرين، خلصتها 40 mille هادي. وهادي تاع الزيت خلصتها وقيله 7000، عندي وحده في الدار هنايا على داك تعجبني، تعبري بها زيت راكم تعرفوا تخدمي بيها. هي شريت هادي من الصغيرة parce que الكبيرة ما كانتش كاينه، دروك هذا ون بداو يحطوها. هذا اللي شريتها في شحال وقيله واحد 3 mois ولا هكا. ودروك غادي نروحو للحديد. شفتوا هادو راني غير شريتهم واحد السمانه بالك شريتهم، كان عندي شوية صرف شريت هادي parce que شحال من خطره ندير هنا في الدار فطيره وما عنديش باش ندير هكا. ايا نبدا نقول des fois ندير ببلع بحاجة بكاس. ايا من بعد كي قلت هادي مسطها قدامي شريتها 5000، قلت هادي نصيبها غدوه في ندير هكا، فهمتوا، شابه 5000. شريت مغارف صغار parce que كانوا خاصيني ما عنديش كاع، مازال مانيش شريتهم. وشريت زوج خداوة هادو والله العظيم طاحوا لي عند 100 mille هكا، 100 mille رد لي منها شوية صرف، parce que واحد يدير 25 mille، واحد يدير 15 mille وقيله. هادو في المخداوة، وهادو وقيله يدير عند 30 mille، وهادي 5000. المهم هكا حاجة 100 mille ولا ردت لي منها غير شوية صرف. انا خلعت، قلت هادو ب100 mille. لا معليش. هادو الاخرين les nappes، خطره واحد هذاك تاع اللي يبيع الخياطة دايرهم solde 5000 وقيله ولا 7000 تاني. هي جبت ثلاث، جبت ربعة وقيله ولا خمسة، قلت خليت للدار زوج وهادوني داستهم شابين. nappe تاع الاخرى هادو درت زوج كيف كيف، وهادي وحده خاطئه شابين. قلت هي مليح، زعما هادو اصلا خطاتين قاردو ما تلقايهمش كاع. شريت هادو اللي بنت خالتي ضحكت عليا حتى شبعت، قالت لك حاسبه الزواج وقيله زوج لوحات. المهم هادو شريت هكا 5000 الوحدة، جاوني 30 mille. شريت هكا، شريت هادو تاع carré، tellement كلشي عجبوني الثلاثة، ما طقتش ندي واحد فيهم. بغيت ندي غير تاع قلوبه، من بعد قلت معليش خليها خاطر ديري حاجة جديدة، فهمتوا؟ تبغي تنوعي، تبغي تلاخري. شريتهم هكا لوحات. شريت هاد ال plat تاني 25، خلصتو 25 mille. كنت ندير فيه كيران اوني. شريت هاد ال plat يدير 25، خلصتو 25. كنت ندير فيه كيران ولا مانيش عارفه حاجة، المهم نطيب فيه وصاي. نصور. شريت هاد الطاجين 20 mille، ديري فيه حاجة هكا تحمى ولا. شريت هاد الاخر بريق، شريتها 35 normal، 35. شريت هاد الكسرونات 60,000 ثلاثة. شوفوا البنات، انا ما ديتش صوالح الغالية، ما نكذبش عليكم باش ندي طاجين من الغالي ولا ديتها على قدي. المهم هي ماتي الاولى زعما نصيب صوالحي ولا قدام كلشي يتجدد، فهمتوا؟ هادو شريتهم 60 mille، وهذاك اللي قلت لكم الحانوت اللي شريت عليه الكاس ب7000 لقيتها دايرهم 45. ندمت، كان فات فيا شريتهم، قلت لها حوجي انا معليش. هادو نشري هادو القدرة وكسكاس. شوفوا البنات، شريت قدرة وكسكاس راكم تشوفوا، خلصتها 74,000. طبعا بانش سما مانيش باغي، المهم خلصتها 70,000 ك4 لترات. مبغيتش نشري من الغالي parce que قلت لكم انا هذا وراني نبدا نعمر في داري، سما ما بغيتش نشري صوالح غاليين، على بالي على حسب كل واحد الميزانية تاعو، فهمتوا؟ المهم نعمر بحاجة جديدة وصوالح اللي نسحقهم، مانيش باغية نعمر صوالح قدم ولا صوالح هكا، فهمتوني؟ كاين هذا البلاطو العجيب تاع البيتزا، خصني نزيد واحد اخر هذا تاع حديد نجمي طيبي بيتزا فيه وكاع. شوفوا بدا يتقشر بلا ما نخدم بيه بلا والو، شفتو ماشي مليح. المهم خاصني واحد اخر، هذا راه متسوس بركة. شوفوا سبحان الله مخروط كاع. هذا تاع بيتزا نطيب فيه، باك نزيد نشري واحد اخر. دوك مشبكين، كان عاجبني وما كانش عندي دراهم باش نشريه. هذا مانيش عاقلة شحال شريته، وقيلا 25 20. كاين هادو تاع الكيش شريتهم، شريت زوج، ممكن نطيب زوج ولا خبز، تبغي طيبي فيهم خبز ولا المهم اي عفسه. شريت حلال وتكون تنيرفيني، بديت به هو الاول قلت ينيرفيني نخط على راسه. شريت حلال هادو تاني بابا كان جابهم الماما من السوق، جاب لها شحال من الاخرى، المهم جابهم لها خونتهم لها تاني، عطاتهم لي زعق، عطاتهم لي. ديت هادو وزدت شريت غير الصغار. اي دوك انا هادو مازال ما شريت بزاف صوالح. شوفوا كاين هادو اللي شريتهم، شريت هادو شريتهم قل 7000 الوحدة، دروكم دايرينهم رخاص، انا شريتهم النهار الاول كاع. شريت هادي الكابشه انا خلصتها 15 mille ولا 20 mille والله ما عرفت. هادو تاع اختي راجلها جابهم لها عطاتهم لي، مش عارفه وين نديرهم. المهم شريت هادي تاع القشيره parce que انا زروديه ما نبغيش نقشرها هكا بالخدمة، نبغي بهادي ولا بطاطا ثاني. شوفوا في الصوالح هادو تفاتف هادو، هذا ماني شاري زعما مازال ما كنت باغية نشري هذيك الاخرى هكا تاع، تكون نحط لكم فوطو تاعها هنا. تجي فيها هذوك غير كيما هادي فرشيطه تاع تقلبي ولا تقلعي ال plat ولا، المهم هي هذيك مانيش عارفه دير، راهم دايرينها solde 160 وهي وقيلا دير 200 ولا عفسه هكا، ولا على حسب ال qualité، والله ما على بالي. هذيك بغيت نشريها بصح مانيش عارفه، مازال هادو الصوالح تفاتف، مازال مانيش عارفه تاني شنو نشري غير هادو صاي زعما كاولويه. شريت هاد ال plat قلت ندير فيه البوراك التركي ولا عفسه هكا، المهم حاجة ديريها فيه ولا بقلاوه ولا شي. 18 mille هي، لا 18,000، زوج مغارف ليا. مش عاقلة شحال شريتهم، وقيلا 6000 في زوج، 4 mille وحده. كانت كاينه تاني فرشيطه وما بغيتش نجيبها، قلت ندير بيها. البنات كما قلت لكم صوالح كنت حاطتهم هنا، حنبوكم زيدوا كتبوا لي في التعليقات شنو نسحق وشنو ما نسحقش، parce que هادو راهم رايحين لي كاع من راسي، وغادي دوك نقول لكم la liste شاني كاتبه وزيدوا قولوا لي نتوما تاني. راني شاريه mixeur من رخيص، كان دايرهم solde وقيله 150 ولا حاجة هكا، شريتها رخيص. المهم تسمى ماشي qualité اصلا، من تبدا تطحني به جاي خفيف. المهم انا نطحن به غير la sauce، la soupe، نطحن به حريره، حريره يكون فيها غير الخضرة، نبغيها la soupe انايا، ولا مايونيز الا طلعت بها، ما نستعملوش بزاف. حريره راكم عارفين من داك لداك، ولا في رمضان تسحقيه. وراني شاريه hachoir، شوف نسحقها في البصل، parce que انا بصل ما نبغاش نربيه. صحة نكملو. قلت لكم هذا hachoir شريتو تاني، والله ماني عاقلة ال prix تاعها. المهم كانوا عارفين كانوا يديروا في ال solde وكاع شريته. ها هو ال prix، شفتها 170، مش عارفه لا مليح ولا لا، لا خرج صادق ولا انا نسيتها طحلي انا عرفت. شوف شفتو في ال rose. شوفوا اللي شريت هاد البلاوات زوج ب150، واحد كبير واحد صغير، مليح هكا دير فيه كاط، وهذا مليح لنا تاع زوج personnes. هذا اللي جاوك ضياف ولا هذا الزوج كبير، هذا اللي جاوك ضياف وهذا تاع زوج personnes. وهذا شريتو 30 mille. تشوف غير صغير هكا، شوف شريتو 30 mille، قلت هكا تاع هكا تاع حاجة ولا طيبيها فيها كغاطة صغيرة هكا ولا، فهمتوا؟ شتا ب30 mille هذا. ماما تقولي شو بديري بيه هذاك صغير وشي يقدر، قلت لها معليش النهار اللي يكون خدام انا نروح نطيب روحي غير حبه بطاطا وندير لها فرماج. هذا هادو تاع شريت هادو 10 mille زوج، يجي وحده صغيرة وحده كبيرة. شو بغيت نقول لكم، البنات اللي جابوا لها ورد تاع ورد خطوبه ما تقيسوهش، يبسوه. غادي دوك نوريكم تاعي اش درت بيه، صح في la fin تاع الفيديو غادي نوري لكم. شريت هذا 25 mille، moule صغير قدنا، pourtant انا ما نبغيش هذاك ال moule، كرهته زعما حاشا نعمة ربي، mais شغل tellement ماما دير هنا يوميا البابا، شغل سما يوميا قهوة، فطور، قهوة صباح وعشية، سما مانيش نبغيه بزاف، هي سما en cas ولا بغيت نديره شريت هذا وصاي. وشريت كيكوطه خلصتها 250 normal، واه 260 تاع 5 لتر، واه 5 لتر هايلة 250. ثاني راهم دايرين لهم هاد الوقت، راهم دايرين لهم promotion زعما كحلة تاعها، وين ما دوري تلقايها. انا شريت شوية كبيرة، ما بغيت نشري صغيرة، mais قلت لا صغيرة ما غاديش كون يجي كي واحد زيادة ما تقدرش طيبي فيها، قلت نشري شوية كبيرة نصيبها. même في رمضان كي ديري حريره في الكبيرة هذه moyenne شغل تبقى لك الغدوه وكاع، فهمتوا؟ بصح صغيرة ما تبقاش، تجيك غير شوية وصاي تاع نهار وصاي. وهذه تاع شوية رغايه اللي فاتني في الصنعة نحيلو يدي. bon هذه شريتها في العيد لينا للدار هنايا، بغيناها في العيد شريناها، خلصتها 150 normalement. ايوا وصرانا ظروف سما ما خدمتش بيها، خليتها ماما قالت لي خليها في كاسك. بنات هذه اللي قلت لكم عليها تاع الورد خدمتها انا روحي. Bon البنات ما غاديش نطيق نوري لكم شا راه هنا parce que ال photo تاعي وكامل. شوفوا انا المهم خدمتها، شوفوا انا الورد انا يبسته، بعد كي لصقته غير هكا بال pistolet و ça y est. ولا هذا الاخر شريته على كادر، شريته قيله 100 mille على وحده، قلت لي غير انتي بعتولك هكا normal. المهم شوفوا تبغي هكا، المهم بغيتها يقعد لي souvenir و c'est bon. شباب. المهم انا درت هكا شغل هنا فوطو تاعي نهار جاو خطبو، هنايا يدي ويدو je sais pas راهم يبانو la date de naissance وكامل صوالح. المهم ننصحكم لا بغات تمشي شرط، شوفوا كاين اللي يخدموهم، كاين اللي يخدموهم زعما خير، زعما خير من هادي. انا ما نكذبش عليكم، انا غير هكا مبغيتش نقيسه صاي. هذا شريته 100 mille، زعما ماشي حاجة، فهمتوا. هذوك الاخرين شريتهم 40 mille، هذاك اللي راه يشعل الضو، هي قلت زعما دستهم، فهمتوا، يقعد لي souvenir و ça y est. شوفوا هنا الورد كي ولا هذا. هذه هي البنات، تبغوا تخدموا روحكم، اللي ما عندهاش تخدمها روحها، واللي عندها تروح تكومونديها عند كاش وحده، parce que هاد الفوطو هنايا وكاع يخدموكم حاجة qualité وكاع، مش كيما انا خرجت غير ورقة من عند السيبر، خدمت الاخرى وحدي، خرجت ورقة عند السيبر ولصقتها تما صاي. هذه هي نهاية الفيديو تاعنا، ختمناها بهذا الكادر. و دوك نقول لكم نعطيكم la liste تاع الماعين اللي راني كاتبتها ونجي. شوفوا لي البنات، انا الماعين راني دايرة الاساسي تاع الاساسي تاع الاساسي، زعما مانيش دايرة هذوك زيادة ولا زعما كنت نقولهم معاكم. شوفوا انايا راني كاين راني مخرطمه عليهم، كاين اللي مازال ما شريتهمش. شوفوا انا هادو هما الماعين total اللي قلت غادي نشريهم، فهمتوا. كاين شي صوالح راني شريتهم زعما زيادة كيما فناجي وكاع، شريت على الذوق تاعي، ما حوش زعما حوش هكا ندير زوج فناجي ولا ثلاثة، فهمتوا. كاين شي صوالح شريتهم على حسب الذوق تاعي، كيما دوك غرفة تاع غلوبه، كيما هادوك تاع اللي قلت لكم ندير فيها la sauce، زعما هادو تقدروا تقولوا شريتهم ذوق، زعما حاجة عجبتني شريتها. هادوك تاع الفناجي اللي نحطو فوقهم فريج تاع اللوح، زعما كاين شي صوالح حسيبهم tendance ولا ذوق نشريهم. المهم انا الصوالح الاساسيين راني كاتبتهم، راني كاتبه كيكوطه، كاتبه presse، قدره وكسكاس تاع les épices، هذا هادو اللي شريتهم اللي مخرطمه عليهم، plat تاع الزيت تاع الطياب، سله تاع خبز مازال ما شريها، فناجيل ومقرج وكاع هادو الصوالح تاع كسموهم نسيت يا ربي، نقولوا حطه تاع قهوة complet. انا ما غاديش نشريها، قلت غادي هو ان شاء الله كي نتزوج نروح نشري service مقيوم تاع لاتاي وقهوة ضربه واحدة. المهم قلعت عليه هادو الخرداوات كما قالت لك. المهم سله طويلة و carré، هادو كنت باغيتهم في الدوش اللي شريتهم. هادي شي العصاره، هادي خدمي، صفايات مازال ما شريتهمش، طاجين مازال ما شريتوش، شريت هذاك سمطش طيب فيه برقوق ولا باغية طاجين واحد اخر، خاصني قصعه باش نعجن فيها ولا الاخر فيها فيها طعام، ولا باقي لي مقلة، شريت هذاك ال moule، شريت زير، باقي لي تاع flan، هادو porte-manger، باقي لي batteur، باقي لي جراره تاع بيتزا، وخاصني الطبسي يكون carré هكا ولا ovale يكون شوية كبير. هادو ماني كاتبه. والاخرى اللي شريتهم زعما شريتهم غير هكا وصاي، ما اللي عجبتني حاجة كنت نشريها، ما كنتش من الاخرى. ايوا مستحيل شري انا الصوالح زعما الاساسيين كيما mixeur، هذاك الاخر râpeuse، هادو الصوالح شغل الاساسيين في داركم تصيبي روحك تسحقيهم كل يوم، هذاك شريتهم. شوفوا اخت بنت اختي وراهي مخرطمه، هذا راني نشوف فيها مخرطمه لنا في الحيط يا ودي على الدراري. هذه هي. وغادي من بعد كي ندير معكم la liste تاع هادوك تاع القش، هادو الصوالح اللي عندي انايا. هي la liste normalement راهي هنا، هادو الصوالح اللي باقيين لي ما باقيش بزاف تاني. هذه هي، bye bye.